ليش يا رب مو هيج عيشتي؟ ليش مو حالي حال هالعالم؟ شنو هاي وجهك؟ شنو هاي لحيتك؟ شالوسخة؟ ما عندك فلوس اعطيك زين؟ تف عليك والله. يا رب شنو هالعالم رازقها وانا ما رازقني، يجون يتنمرون علي. السلام عليكم. عليكم السلام. هاي منو؟ انت منو؟ لا تعيش من رحمة الله، الله دوم وياك. ما لك علاقة بهذا كذاب. روح بوق، روح انهب، روح شوف لك شغلة تطلع منها فلوس. لا تظل ذليل، لا تظل فقير. خوش، روح شوف لك شغلة تطلع منها فلوس، روح بوق، كل شي سوي. لا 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 تمشي بهذا الطريق، هذا يوديك للهلاك. ما عليك، لا تمشي ورا، أنا امشي وراي، أنا ودي أعيشك ملك. شنو هاي بعدك على حالتك؟ ام ذاك ما فات بيك الحكي؟ ظل حظل دومك هيك مطي، لا عندك لا فلوس ولا فقير. يا متى يا رب يضل على هالحالة؟ ظل وراي، ما لك علاقة، أنا أعيشك ملك، أشبعك فلوس، أخليك لا هذا ولا ذاك يعبروك بعد. لا لا ما عليك بهذا، هذا راح يضيعك. انت ما عليك بي، ما لا تتدخل بي، راح اتبع الشيطان. اي راح امشي وياك، راح اتبعك، بس اريدك تعيش نفسهم. ماشي، أنا مثل ما قلت لك أعيشك ملك. هسه شنو اول خطوة نبدي بيها؟ خليك وراي وأنا راح أعطيك إياها وحدة وحدة. عندك جايبني هنا بهالليل؟ هذا البيت مال مسؤول وحارس واحد ومطي هسه طافي سكران فرد نوب، فأريدك تكتله. شوف هاي السيارات مالتهم وهذا البيت مالته، فأريدك تطب تكتل الحارس وتبوق شكو شي موجود عندهم، تمام؟ ما اقدر افوت على الحارس، خاف يقتلني. ظل ما بيك حظ، مو قلت لك أنا وراك وأنا دعمك لو لا؟ على مسؤوليتك اي شي يصير بيه؟ كل شي يصير بيك أنا أتحمل مسؤولية. أنا شيطان وأنا جن وأقدر كل شي أسوي. يلا هاي فرصتك، طب كتلة على مود يدلك على الفلوس وينها ترى. شكو؟ انطيني الفلوس، وين راحت بالفلوس؟ وين راح بيها؟ الفلوس فوق. ما عفتك، راح أساعدك بعد وأبقى وياك أكثر وقت. خليك معتمد علي ولا تخذلني. ماشي. بعد شو تريد من عندي بعد آخر عملية سويناها؟ كل شي سويت مثل ما قلت لي، عشان ما صرت زنقين. عندك بس هاي المهمة فقط. هذا الحارس جاي تشوفه، بس تكتله وتكتل ذاك الفوق وتاخذ الفلوس مالتهم والسويتشات مال السيارات وتصير زنقل بعد. شلون راح اقتلهم ذول المسلحين؟ انا ما عندي سلاح اقتلهم بيه، اخاف يقتلوني. هذا سلاح، هذا طرف، روح اقتلهم وفوت بزودك. الشيطان انا ما راح اقدر اقتله، شلون؟ ما لك علاقة، انا اروح اوسوس له واخليه ينزل واقتله. اوكي معتمد عليك انا. ما تروح تاكل شي، ظل بهاي الحراسة. روح انزل، روح انزل، اكلك شي، لا تظل هنا. اي والله تعبان. خلص راح وسوست له، نزل راح ياكل. تمام، كمل، روح اكتله، روح اكتله، هاي فرصتك. هي هاي فرصتي. Help! اي هاي الفلوس كلها خل اخذها، صارت السيارات كلها من ملكي، خل اخذها وخل اطفر قبل تجي الشرطة. يابا شلون صارت هاي السيارات كلها باسمي، خل اخذها واطفر قبل لا تجي الشرطة.